السلام، اجي نشارك معكم الوصفة ديال les boules d'énergie اللي ساهلين وبساطين وصحيين 100%. زوينين البنات، كيجيو خطيرين الدراري الصغار والناس الكبار. هناخد الشوفان البنات تقريبا واحد الكاس، نحمروه هو الاول، عاد نضيف عليه المكونات الاخرين ديالي، حيت اصلا عندي المكونات شوية محمرين. هذا البنات هنا فين كتكون السر ديال البنه ديال هاد les boules هادو، ملي كيتحمروا البنات المكونات ديالنا المكسرات ديالنا وحده بوحده، ملي كيتحمروا مزيان. ممكن ديروهم نتوما في الفران، ممكن تحمروهم غير بحال هكا في شي مقيله وصافي. هنا البنات من بعد ما حمرت المكونات ديالي كاملين، غنضيفهم في ال hachoir ولا الطحانه، ولا ممكن تطحنوا اي حاجه، كل حاجة بوحدها، عاد طحنوا عاد تجمعوهم. غنضيف عليهم البنات التمر، تقريبا 700 تمرات. الكمية ديال التمر البنات على حسب الكمية ديال المكسرات اللي عندكم. وغنضيف واحد جوج المعالق كبار ديال العسل الحر، من الاحسن باش يكون الحر حيت نبقاو في النطاق الصحي ديالنا. صافي البنات، غنضيف جوج معالق ديال العسل الحر كما قلت لكم، وغنطحن المكونات ديالي البنات حتى يتعلك ليا ويتجمع ليا، تجمع ليا العجينة ديالي، العجينة زعما ديال المكسرات ديالي. صافي نبدا نطحنهم البنات كما قلت لكم مزيان كما شفتوا معايا. شوفوا البنات كيفاش كيخرجوا معلكين، شوفوا معايا كيفاش كيتجمعوا دغيا، شفتوهم؟ هذا هو السر البنات، خصهم دغيا يعودوا يتجمعوا لينا باش ما يتفتتوش لينا من نصيفطوهم مثلا مع الدراري الصغار ال goûter ولا نحطوهم في الثلاجة. صافي البنات، نبدا نكورهم كاملين على هذا الشكل هذا، سوا صغار سوا كبار، الحجم اللي بغيتو. وغنبدا نزينهم البنات. بالنسبة للبنات التزيين، كل واحد باش كيبغي يزين، كاين اللي كيبغي يدهن ايدو بالشوكولاط ويكبو فوقهم زعما ويغطسهم في الشوكولاط، كاين اللي كيبغي يدير لهم المكسرات من الفوق. انا اختاريت انني ندير لهم الكوك من الفوق، الكوك ماشي داك الميدم، داك العادي، وندير الكاكاو. وبالنسبة للبنات الدراري، ممكن انكم بلاصة ديروا الكاكاو المر ديروا نسكوي، حيت الدراري كتعجبهم الحاجة تكون حلوه. وبالنسبة لبنات الناس اللي ما متوفرش عندهم العسل الحر، ممكن نضيفوا كمية كبر ديال التمر باش يتعلك لهم الخليط. صافي، هنا نمرمدهم في الكاكاو، ومن بعد نمرمد الاخرين كذلك في الكوك، تنكمل الكمية ديالي كامله. وهذا البنات كيكون هو الشكل النهائي ديالهم من بعد ما مرمدتهم في الكاكاو والكوك. شوفوا البنات كيفاش كيجيو، الشكل زوين، صحيين، بنانين، حتى كيجذبوا العين للدراري الصغار اللي كيعجبهم شي حاجة تكون هكا مشكلة ومزوقه، يعجبوهم البنات. صافي البنات، هنا ندوقهم معكم البنات باش تشوفوا كيفاش كيجيو معلكين من الداخل. بسم الله، ندوق معكم ديال الكاكاو. شوفوا البنات كيفاش دايرة من الداخل، كيفاش معلكه، كيفاش فيها المكسرات، فيها كلشي، وكيجي واحد المذاق خطير. شوفوا معايا البنات، هاد البنات زوين حتى الناس اللي مثلا ما كيبغيوش يتسحروا بزاف في رمضان ممكن ياخذوهم، البنات اللي ما كيبغيوش يفطروا مع الصباح يفطروا بهم. وكانت هذه النتيجة ديالنا، بالصحة والراحه.